بسم الله. Yes، اخيرا شبرت السارد ديال الدار. وقولوا لي مبروك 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 مبروك، ودار الاحلام. هيا هيا، اخيرا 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 شقة الاحلام ديالنا، اخيرا جبرت السوارت، اخيرا انا في داري الحمد لله. قدرنا انا ومحمود قدرنا نحققوا هذا الحلم اللي كان عندنا شحال هادي، اننا نجيبوا دار. وبعد كيشوفوا الدار لاول مره، العائلة ديالي جيت نوريهم الدار اللي تسلمت لي اليوم. قولوا لي مبروك مبروك. كي جاتك الدار؟ كلشي كيسقسيني في الكومنتات، محمود علاش مشى بوحدو، محمود علاش خليتيه يسافر بوحدو. اول حاجة لسببين، انني كنت مريضه ما كنتش قادرة نسافر، يعني 8 ساعات بزاف عليا في الطيارة. ثاني حاجة كنت كنتسنى مفتاح ديال الدار المستقبلية في المغرب. طبعا كما كتكونوا عارفين نتوما، الواحد كيجي عند عائلته، كيجي كيجلس معاهم في وسط اللمة، ولكن كتبقى ديك الحتة ديال الخصوصية، الواحد خصو دارو باش يجلس فيها. فحنا قررنا انا ومحمود ان حنا نجيبو دار احلامنا في طنجه. اليوم استلمت المفتاح، انا جبرت المفتاح وجيت نوريه لعائلتي. كيف جاكم الدار؟ عليكم الصحة والعافية. امين. كل باش ما تمنيتو ان شاء الله. امين ان شاء الله. هدى كي جاتك الدار؟ دار مزيان. ها؟ شكرا. كوزينه بلاتي احسن نوريكم كلشي. بلاتي بلاتي بلاتي، تجيو تشوفوا معايا. هذه الصاله هي الشكل ديالها كيفاش عامل. الصاله كتدخل من الباب، هادي باب ديال الدار، كتدخل direct كتجبر الصاله هنايا. هذا المقعد، كنقولوا حنا المقعد يعني اللي كنجلسوا فيه التلفزيون، تبارك الله كلشي fini، كلشي على قدم وساق. كانوا خدامين الله يعطيهم الصحة، عملوها بابهى حله. هذا عندكم بنعاس، هذا بنعاس تبارك الله ضاويه، الدار ضاويه. هذا الماريو، هذا السلم ما ديوش عليه، كانوا باقيين خدامه كيخدموا هنايا. هذه اول حاجة جبتها للدار، اول حاجة غنعلقها في الدار هي ايه الكرسي. ايه الكرسي اول حاجة اللي غنعملها في داري ان شاء الله، ونعلقها هنايا. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. دابا عاد سالينا finition ديال الدار، وباقي ان شاء الله التفريش، وباقي نفرشوا كلشي مع بعضياتنا. نوريكم كلشي step by step. قولوا لي شنو غنفرشها، واش بلدي واش رومي. انا كنقترح حنا نفرش المطارق يعني بلديا، الصالون يكون عندي بلدي، والمقعد نعمل فيه ال fauteuil. هنا يجي ال fauteuil مع التلفازه. هنايا بيت ديال ميرال، طبعا ما نساوهاش بالبيت ديالها، ضروري ميرو. ها خبيت هذا البيت ديال ميرال مع الماريو ديالها، ان شاء الله ماشي بيت واعر فعل تارك باذن الله. كيف ما كتشوفوا ما عرفتش خصو شوية غير فينا من هنا ويتبيض، باقي ما سالاوش 100%، ولكن هما خدامين مساكن. هذا الدوش، الدوش غير بغينا شي نعملو فيه البانيو. كيف جا كابا الدار؟ خدام في الدوش مسكين. هذه كوزينه. ها؟ كوزينه احسن part، كوزينه احسن part ديال الكوزينة. شوف كوزينه، شوف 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 هادشي بحال كري. ها؟ ها انتوما، ها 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 كوزينه. بقى البوطه هنا، غتكون البوطه هنا، هنا غيكون الفران، هنا غيكون ماكينة القشوع، ماكينة التصبين مع بعضياتهم. ها انتوما هنا لابابو، هنايا كاين بحال بار صغيور، هنا نعملو salle à manger. كاين كيخاطروا الدار، هنايا salle à manger، هنايا نعمل salle à manger ولا محتاج؟ اي حاجة تجي مزيانه هنايا، ها؟ salle à manger ولا مثلا هاي هنا نتفرجوا، حيت كتعرفوا ان حنا كنسكنوا في الكوزينة اكثر من كنسكنوا في الدار كاملة، صح؟ قولوا لي نتوما واش التلفازه هنايا احسن ولا بحال اللي كتقول ليلى هنايا؟ نعرف انا ها؟ حيت بصح شوفوا شوفوا هنايا ملي كتجي كتبقى توقف هنايا، الا خدام هنايا ما غتشوفش هنايا، هنا ما كتجلس طيب غير طيب وشوف شوميشه. طيب ها؟ شنو قلتي؟ قلت لك خصها تكون كتاكل مثلا ما كتفرج، خصها تجي هنايا، ما دير قسم الشغل هنايا. واش الشغل حنا كنتفرجوا الشغل؟ نتفرج في راسي، نتفرج في راسي اختي، نفتح القناة ديالي ونتفرج في راسي ولا؟ ها؟ لمعلوماتكم الناس اللي ما كيعرفوش انه شافوا خي اخر اللي معايا في الفيديو قالوا الراجل ليلى الراجل ديالها ها هو فين هو. هذه بنت ديالها ما شاء الله، هذه ليلى اللي عندهم معلومات غلط مع خي اخر. هذه البكريه، هذه البكريه، هذه الدكتورة هدى، الدكتورة هدى اللي تعطينا الحقن قريب العاجل. وصافي صافي هندسو في الكوزينة زوزو. يلا بينا. هدى اقترح لي واش نعمل الرومي ولا البلدي. المهم الطرب ضروري، العادات التقاليد ديالنا حنا في المغرب، وتقدر تخلطهم بجوج. نقدر نعمل في المقعد نعمل canapé يعني ال fauteuil، ونعمل طرف في الصاله. يلا والالوان اقترح معايا الالوان، انا كيعجبني الالوان، كيعجبني الالوان المفتوحة. كتشوفوا نخلي الحيوط بيض، ما نلعب حتى شي الوان في الحيوط، كلشي بيض. غير هنا السقف متشويه في ال marron باش يجيو مع الكتاره، حيت ضروري الكتاره كيكونوا في ال marron. وشنو يا ميرا البدي ميرا البدي العين المميزة، ولا هذيك فلتة كبيدي. فلتة كبيدي غيكون البدي ديالها مميزة ان شاء الله. اقترحوا معايا ستيتون باش تشوفوا الدار التجهيزات كيفاش غيكون هذيك الساعة. ياك غنوريهم step by step صح؟ نوريكم الدار كاملة كيفاش غتجهز ان شاء الله. انا وهدى ودعتكم معايا في كل المواقف وفي كل الحالات ان شاء الله. اهم حاجة عائلتي عجبتهم الدار بزاف، ومحمود عجبته الدار بزاف، وانتم غتقولوا لي في الكومنتات كيف جاتكم الدار، وكلشي يدعي معنا وكلشي يدعي بالسهلة والتيسير. انا عن نفسي فرحانة بزاف، فرحانة ما نقدرش نوصف لكم الفرحة ديالي بلي رجعت عندي الدار خاصة فيا في المغرب. راه هذيك حاجة كبيرة بالنسبة لي، حاجة كنت كنحلم بها هذه بشحال، وانا كنحلم بها دابا اللحظة انها تكون عندي دار خاصة بيا. الحمد لله وشكر الله. وصافي كيف جاتكم الدار؟ كلشي يقول لي كيف جاتو الدار ديالنا انا ومحمود واش مزيونه. ها نتوما واش عجبتكم الدار؟ انا بعدك انا حمقتني كيقولوا التطوانيين، انا حمقتني مزيونه بزاف. الكوزينة واعرة، كوزينه واعرة حتى حنا كتعرف احنا النسوة، نون النسوة اهم حاجة عندهم هي الكوزينة. نون النسوة هي الكوزينة، حنا عندنا اهم حاجة من الدار كاملة هي الكوزينة. ماشي مشكل بد نعسو فين ما كان الصاله ماشي مشكل، الكوزينة بالنسبة لنا مهمة باش تعطينا مساعه ديال الشهوات ان شاء الله. غتكون غريبا اول شهوة كنعملها في الكوزينة ديالي وانتم معروضين، انت اول وحده معروضة. ضروري. جاتكم الدار صح واعرة ياك زوينة. ايوا صافي ان شاء الله تعجبكم حتى نتوما. اقترحوا عليا شمن تفريشه نعمل لها، شمن الوان غيدخلوا معاها في التفريشه، في كتاره، رومي، بلدي، الكوزينة واش نعمل فيها salle à manger ولا نخلي الماكلة برا ديال في المقعد. المهم نتوما قولوا لي الاقتراحات ديالكم كاملين في ال comment. وفي نهاية هذا الفيديو ما تنساوناش من like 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 وال subscribe، وانا كنبغيكم بزاف بزاف ديال الحب.